واش ينحي لي؟ واش ينحي لي؟ ها؟ واش ينحي لي؟ ها؟ كي خرجتوا لي الزنقة jeune fille، ها؟ ما خفتوش؟ Jeune fille ما خفتوش؟ ها؟ علاه كي تخرج لي الزنقة jeune fille ماشي مزوجه، معليش، كي كاميري لا لا، خفتوا يشوفوكم دوكا، ها؟ علاه انا كان في الزنقة normal، انايا ماشي مزوجه في الزنقة normal، بصح كي كاميري ماشي normal، parce que كاع تخافوا تحشموا في التصاور، كاع تولوا رجال. نصور ايه، راني في الزنقة jeune fille ماشي مزوجه، راني في الزنقة، الدولة رماتني، هاوليك الشرطة كاع هنايا هما اللي رماوني عادي. صبري هادو les jeunes filles. وسعيدة. مسكينة داخل داوها. داوها. والله ما يحش. مسؤول ولا مسؤول يهدر معايا تاع لا دايرة تاع لا ولاية تاع البلدية، ولا مسؤول يهدر معايا، هيا جيبوا لي كاش مسؤول يهدر معايا. واش نديرو؟ اهضري. هادو ما راكم تشوفوا فيهم حقارين كبار، يحقروا لي فاميليا ولي العريانين وتاع الشراء ما يحقروهمش، هذوك يخافوا منهم خرايين. يا صوري صوري هما البوليسيه اللي يحمونا، هادو هما. يحمونا. هادو هما رجال الامن خرايين، يجي ولا غيجي واحد لنا والله غيهربوا كاع.